يا رب يموت. لخمتني والله. احس 27 hearts beat. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم map. اخيرا رجعنا المابات. صراحة من زمان ما سجلت map. وقبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر like، اشتركوا في القناة كنتم مشتركين، والله يسعدكم. code shop سواء في Rocket League سواء هنا مرة بيفيدني code shop يا شباب، تكفون. ما تدرون قديش الدعم اللي يجيني من code shop يفيدني ماديا بشكل مو طبيعي، قاعد اسوي منه فعاليات. اذا تركزون في هذا المقطع، اول شيء صوتي، ثاني شيء تعب، فالحمد لله امس كنت يعني مرة تعبان، اليوم اشوي شوي، فقلت لازم اسجل مقطع، وان شاء الله ان فهمون الوضع لو قطعت في الايام الجاية ولا شيء، لاني تعبان. لقيت هالفرصة قلت لازم اسجل الحين وبس. وريان معي في المقطع، قناته في ال description. خلونا نبدا المقطع. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايبكم map اجنبي، لكن map سهل جدا، من زمان عن المابات سهلة. واليوم معي ريان او مع الاسطورة ريان. ولد روني. هلا والله، شو الاخبار يا اخي؟ شكل غريب والله العظيم، غريب. كيف غريب وتصميم غريب، شوف كيف حاطين حساباتهم. code ال item shop شبابي BSL. يعني هنا play اضغط لا والله بس تروح. okay دخلني على طول. okay شوف التحدي اننا ما نموت. okay صقعت فيه كنت قاعد تجي التحدي انه ما نموت. طع ما نموت ولا مرة. بنتظرك عادي، ما تحسب. ال map جدا سهل على كلام صاحب ال map، فنشوف. بسم الله. okay كذا الان اشوف كل شيء easy مرة. ما انك وصلت عندي، فهنا يقول watch out، يعني انتبه. okay كويس انك قلت لي المعنى، لان كنت حاقول معنى من ثاني. يعني وش متوقع؟ شوف حلو. طيب انا اتوقع الاضاءات هذه، شوف الاضاءات الخفيفة هذه. لا شباب بدون ولا موته. ايه ولا شو اقول لك؟ انا نقصت عليها والله العظيم اني متوقع، ما ادري شلون صكيت فيها، كلام القهر. هنا يقول hold forward، يعني خليك معي قاعد W بس، امشي قدام. العب وي. كنت بكمل والله، عد الفخ بعد. روح يا طعم الخرش. مين بالله خرجت؟ انا قاعد اشوفك وش الوضع؟ والله انا قلت okay جبت عيد، والله انت جبت عيد الله يسعدك. ايوه روقان. seriously. طيب هذه news او new jumps. هذا easy لانها مرة سهلة. شفت كيف يا اخي اسطورتي. هنا X اتوقع ان نطيح عليها. دقيقة. okay الله bouncer شكل X يقطع ام القوة يا شيخ، اقسم بالله رهيب. وخر. ايش دخلني انا؟ ابى اطلع، انت قاعد ترقص ما قدرت. ايش دخلني انا؟ شوف بغى يطيح بعد. okay harpoon وش هو؟ okay هذه. اوه يا حركة. الله اقسم بالله رهيبة. zone يا ساتر. ال zone مين؟ okay وقف. حلو هسه بيجينا، هسه فيك. انا طالع فيه، انا قاعد طالع فيه. hold forward، خليك W بس، W لا توقف ابدا. W شوف يدي ها بس يا اخي ما بسهل يا اخي. انا ايش خلاني اضغط A؟ فشلتنا والله فشلتنا. مستوى ها مستوى. ما قاعد نلعب search الله يحفظك. الله ما ادري عنك انت، يعني الله يهديك مرة سهلة. السلام عليكم. فلسفة الالوان كلام ويمشي الالوان. ايوه W بعد easy. okay لا والله العظيم مشكلة والله. يعني قالك تبلكني الحين؟ يابا بس نفس لا قاعد يعذبها، يستنى تنقزه فوق. هنا كاتب هي الله يا حفيظ. لا يا غبي، شوف كذا فخر. شكرا لك. طيب خليني اشرح لك. طيب okay عرفتها. شوف كذا. لا stop hiding، وقف. والله فوضى. تعرف ايش معنى فوضى؟ مو راضي والله. كذا شوف كذا. طيب كذا. لا ريان بس. شوف كذا بعدين. أيوة حبه كذا بعدين خلاص بعدين easy. ها يا رب يموت. لخمتني والله. احس ما يصير شيء. اخبارك ريان؟ الحمد لله ما حد ما ايش صار؟ okay بس W بس نطه كويسة يعني. انا نطيت نطه حق الضحك. okay easy. طيب هذه اتوقع انه كذا. اوه هذه لعبتي. هنا لا توقف، لا يوقف ولا يوقف. easy. وروح اللي بعدها. نخلص map سريع سريع الحين. يعطيك الف عافية، لا يوقف الله لا يعافي عدو ابليس. وش الطيحه؟ وش الطيحه؟ لخمني قدام. يا ساتر. ولا موت يا شبابي. ولا خوته والله، قال ولا موته. سيدات اولا. وانت ايش؟ بس كيف خليك تروح زي الادب، زي الادب هذا وش هي؟ بس جبت ايه سيدات اولا. شيك لا تهوش. هوش. قلت لك اهوش لك اساعدك يا اخي، ما توقعت اني بوصل يا اخي. يلا يلا تعال. easy easy. لا لا تهوش لا تهوش، شفناها رشم. يلا تعال. عبيط انا. ما مت انت؟ لا طبعا. okay. Pause and hold for. واضح انك جايب العيد. واضح اني رميتها كذا على الله. والله واللي بعده واللي بعده. okay. وصلت. الله عليك. وفي سرعة. احلى خم امي، فجأة اشوف نفسي سريع. نفس الحالة، توقعت انه عادي مع انا ولا راح شو الخبرة. okay. اي خبرة اخر بس. Okay. Choose the right one. طيب شكلك ما يمشي معي ال those right one، ايش اسمه؟ وش ال those؟ وش دخل ال those؟ ما ادري. يقول choose تقول those؟ ايوه روح روح يمين روح. Okay بق. Okay يا رب. الله اللي بعده. يا سلام مستوى. لا توقف لا توقف، سيده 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 بس. اخيرا. Let's go. طيب. انت نزلت واكلت لي فخ ترى تدري؟ بهوشك فخ ثاني. يلا روح. يا اخي والله اني ها؟ والله بغيت. شفتها جايتني دقيت ريوس. بغيت تخش الفخ. طيب هذه يقول get in here to avoid the. Okay حلو. انت راح تطب في حضنه ليش الله يسعدك؟ ما ادري، نسيت انه تحت اتوقع. اي والله اني داري. انت ذكي ولا ذكي الله يسعدك؟ بس روح يا اخي. ريان ترى كان يستهبل قبل شوي. هذا يقول hold forward forward. هذا وش هو؟ هذا ايش؟ Hold forward على لافا، ايش فيه؟ طيب خلينا نشوف. What؟ ما ادري صح، يعني قاعدين ندخل بالنار احنا. What؟ شو نطيت انت؟ شو نطيت؟ Bouncer في الارض. طيب وين؟ طحت بالغلط. ما خذيته؟ الا اخذته. Nice. نار. وجع. توقعت اني نطيت والله. Okay. Easy. Okay time it. Okay وقفت لها. طيب 1 2 3 هوب وهوب. شوية هوب في اللعبة انا الله يسعدك. ايش فيك طحت الله يسعدك؟ الله يا اخي مستوى مستوى. عشان تروح عشان انا اروح. Okay طيب. شوف 1 1 2 3 انقز. ها؟ انت تستهبل، المفروض تنقز اذا وصل الاحمر. نط على طول. ايوه نط على ذي بس يقطع حظك. دخلت سكيت كان يقطع حظك فجأة بوف لافا ما ادري وين طلعت. لا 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 تحمس ترى شكلك ما تعطيك 51. ليتي متحديك. Okay هذه اتوقع انه easy شوي يعني. هجت انا داري. لا بيروزنية جنب hold. Okay بس W بس W. هلا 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 بالمكان. الحين مكان جديد صح؟ اوف يمين بالله يفتح النفس يا اخي. مكان ثلجي اسمه. لا لازم الاسطورة اول. سيدات اولا معروف. Don't touch me. Okay don't touch me no way. Way هي انت توترني ريان ترى ما اعرف العب ما احد. دخلني انا ما ادري. Okay easy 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 boy easy. مستر ريون انا بروح اللي بعد عشان هي تحتاج. طيب Okay اوب يمين بالله خرافية. Okay هذا level جديد. هذا اللي بعده. ايوه. لا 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 لا، نطلع اخر شيء بس easy. الحين اوه في زحلقه، في زحلقه. لا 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 لا، shit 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 shit. easy. انا بروح اللي بعده بعد. يلا روح روح. هذا W بعد كذا على طول. اتوقع تخش ال map هذا الجهة الثانية. يا اخي ال map W، اتعب نفس كل شيء. ايوه ايوه اخيرا. تراني معصب اخر. هذه اتوقع. okay. الحقيقة كانت يمشي على خطاي، ما يسوي شيء من نفسه، مستحيل يسوي شيء من نفسه. سوا. وصلت. وصلت وين؟ وصلت خلاص. okay. عديت البحر. والله العظيم خرافي يا اخي. okay هذا يقول harpoon then balls. انت خذيت balls؟ الله ياخذ. طيب رد على سؤالي طيب. والله ولا رديت، على طول مشيت. طيب اخر. رجع. القم. هذا شلون طيب؟ okay اروح اخذ harpoon ثاني او ال impulse ثانية بعدين. الله يا اخي راح اليسار. okay قاعد تناظر فيني ليش يعني؟ بعطيك impulse مثلا؟ هلا ابي ال aim ال aim ال aim. والله يا ضايع. يا اخي ابغى هنا. ايوه بس هذا يقول hold forward W يمين. والله اني داري انك تج فيك. بالله شكل الشكل جاي جاي. damn الابيض. والله شكل خرافي. يا دين الله مستوى. والله اني انا حسبت ذا. انا بالي جبت العيد. هذا ايش الضفدع؟ ما ادري اسمه ليل باد. هذه الاولى. okay الثانية هنا. اوه الوزنيه يا اخي اقسم بالله اني محترف impulse، يمين بالله اني محترف. والله حقيقة محترف يا ولد، عليه وزنيه يا عيال. وين رحت انا؟ يا ساتر والله العظيم اللي خمت. لا تفوز خلنا نجي. الحقيقة ريان اول ما تهوش الفخ الاول، okay اذا هوشت له ومشيت عليه بيوديك منطقة ثانية ما فيها الا first person، شو اسمه يكون مزوم، فهمت؟ زي ذاك ال map اللي لعبناه. فتهوش الفخ الاول الثاني الثالث خلاص بس ال candy بدون الافخاخ الثاني. بس هوش الفخ الاول ادخل. okay الحين هوش. والله اني حسيت وقاعد اشرح لك لي سنة ما في فايده والله. لازم يقول لك كل دقه بتعليمه. طيب انا بروح اللي بعدها يقول shoot the balls. okay انط والله الله يقرا من الفهاوه. okay انا ما ادري ليش قاعد احاول اني اطلق على البرتقالي على طول بعده، بس okay. okay هلا ابي. الله ال level يمين بالله انه ممتع، اقسم بالله انه ممتع. طيب. انا صرت شوف تطلق على الاولى okay بعدين تنزل. وش طلق عليها انت؟ الحمد لله على السلامة. قلت لك easy من زمان. والله اديتك كنت اصلعوني. okay شوف هذه كذا بس نطاط يعني. يا رب تطيح. بنا يطيح. يا رب تطيح صدق. easy wait for the death zone. okay شكلي بمشي لانها في death zone. هذه يقول لك 1 2 3. okay 1 2 3. الله عليك. 1 2 3. مستوى يا راعي. okay easy easy عادي easy easy. اخيرا مستوى. اخيرا. الحقني. وح. ها وقف. okay hold forward. ولي هلو هابي. damn اقسم بالله ال map رهيب، ال map رهيب. لا تاخذ لا تاخذ. طيب بس هذا كان مقطع اليوم، ان شاء الله المقطع عجبكم. يا لا تنسون زر like، اعطونا رايكم في ال map. ال map صراحة رهيب اقسم بالله، افكار رهيبة، تصميم رهيب رهيب رهيب. اتمنى اي واحد عربي، قصدك الجدار. yep اتمنى اي واحد عربي اذا توك بادي في مابات وزي كذا خذ الافكار من هذا ال map، يعني سو منها افكار وسو في راسك افكار ثانية. الشكل شكل خرافي مرة. فيعطيكم العافية على كل شيء. خلنا تريان في ال description، code ال map في ال description، وعطنا كلمة ريان. code ال shop BSL. المشكلة ما حد يحطه لو قلتها يعني. لا حيحطونه، اي واحد يحطه يجي يكلمنا عن انستا عشان اعطيه follow. ها يحسبون بس حط code shop عشان ريان يسوي لكم follow. يعطيكم العافية على كل شيء، اشوفكم على خير، السلام عليكم.